اهلا، مرحبا بكم عاود في la chaîne ديالي. كنت واحد النهار بوستيت واحد la photo فين كنت دايرة واحد الشعكيكه فوق راسي، وهذا c'est واحد la coupe، enfin coupe، c'est واحد التخرميزه كنديرها d'habitude. وبزاف البنات سولوني زعما كيفاش كنديرها، بما انني ما غنعرفش ندير داكشي ب les photos هذا، j'ai préféré ندير هذيك la coupe. كنديرها باش كيكون الشعر شوية ثقيل، donc شوية موسخ، ما خصوش يكون يلاه جديد، زعما مازال خفيف وداكشي خارج من الدوش. donc الحاجة اللي كندير باش كيكون شعري شوية موسخ وما يمكنليش ندوش داك النهار، ولا ما عنديش الوقت، ولا كيكون شعري زعما عاد غسلتو هاد يومين غير قصتو بزاف. donc كما كتعرفوا ال dermato كان كيقول لي، و je pense كان كيقولها لكلشي، انك ما خصكش تغسل شعرك اكثر من مرة في السيمانه، مرة في 5 ايام كاع زعما الا بغيتي. كنحاول ندير هاد la règle. donc باش كيكون شعري شوية موسخ، اول حاجة زعما mon meilleur ami هو le talc. donc كنت درت لكم un article vraiment باش يلاه بديت la page هادي واحد 3 شهور، وكنتو قلتوا لي كيفاش كديري le talc وهذا وهذا. donc tout simplement كنكبو فوق راسي. donc غنوريكم. bon دابا شعري شوية موسخ، غندير شوية من الفوق وغن نحاول ما نقيسوش حتى يحيد ليا داك وجهي، تيحيد لي داكشي اللي بغيت، داك le gras اللي عندي زايد في شعري. donc غندير هكا، ندير هكا. او جيت بحال papa Noël. غادي نزيد هنايا، غادي نتسنى واحد، نخليها هكا، donc نحاول ما نقيسوش بزاف، غنتسنى واحد 5 دقائق ونرجع. 5 دقائق من بعد مشطت شعري بهاد المشطه. donc اي مشطه normale، هادي كتعجبني حيت كتسل الشعر بزربه. شعري كيبان شوية نقيقي mais كيبان بزاف زعما ماشي عاد خارج من الدوش. donc غتحتاجوا لاستيك وغتفرجوا فيه شنو غادي ندير. donc غادي une fois كتكون عندكم la queue de cheval فين ما بغيتو. donc دابا ما عرفتش واش نقدر نشرح لكم، ولكن ها نتوما شوفوني غنبدا la queue de cheval، ما غاديش نساليها حتى الاخر، وغنعاود ندور داك هذا ونخشي شي فشي، غتجيني واحد التخربيقه بحال هكا. بلاتي نقاد الكاميرا. donc غتجيني واحد التخربيقه بحال هكا. ensuite غادي نفخفخها هكا، donc غير بيدي غنفخفخها هكا. غناخذ واحد القراصه وغادي نرجع. ناخذ هاد القريصات، mais bien sûr ممكن تاخذوا اي حاجة، انا غير parce que هذيك اللي عندي غندير غير وحده، كنبقى نشريهم كتبقى لي غير وحده. donc هاد التخرميزه اللي درت غيبقاو لي هنا شعيرات وداكشي شعيطات، غادي نقبطهم هكا وغادي نجمعهم داك القراصه، c'est tout. وديك الساعة نبقى نخربق في هذا. donc ça donne واحد le style coiffé décoiffé كيجي زوين. بلاتي نوريكم. صافي كاع فيه شوية coiffé décoiffé كيجي زوين، كيتهنى الواحد من شعره واحد النهار ولا يومين. نتمنى هاد la vidéo تكون عجبتكم. غنبقى الا بغيتو des tutoriels اكثر من هكا على بحال دابا ال rouge à lèvres كي كندير له شعري كي كندير له داكشي، خليو لي des commentaires لتحت. ما تنساوش تابوناو، الا عجبتكم la vidéo بارطاجيوها وداك الهايلالا كامل. المهم نتوما راكم عارفين. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاية. bye bye.